شيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أبنائي؟ نحن على العافية. أعطني الكتاب. أي درسنا اليوم يا بني؟ اليوم الدرس السادس. يا فضيلة الشيخ، نريد أن نشتري هذا المعجم الذي معك ولكننا لا نجده في المكتبات. تجدونه في المكتبة الكبيرة التي أمام المسجد. تجدون فيها معاجم عربية وأجنبية ومصاحف من بلاد مختلفة وصحفا من أنحاء العالم. يا فضيلة الشيخ، أنا لا أجد محفظتي. أفيها نقود كثيرة؟ نعم، فيها 300 ريال. أين وضعتها؟ وضعتها على المكتب هنا وخرجت لأشرب الماء. لما وضعتها على المكتب؟ هذا خطأ كبير، يجب أن تضعها في جيبك. أوجد أحد محفظته يا إخوان؟ لا، لم نجدها يا شيخ. ها هي ذي يا أستاذ، إنها تحت مكتبي. خذها وضعها في جيبك. اجلسوا أنتم. قف يا وليد، أين تريد أن تذهب؟ يا فضيلة الشيخ، أرجو أن تسمح لي بالذهاب لأن أبي يأتي اليوم إلى المدينة المنورة. متى يصل هنا؟ يصل الطائرة من جدة في الساعة 1. متى وصل أبوك إلى جدة؟ وصل البارحة. اذهب بسرعة، بقي نصف ساعة أو أقل. اسمع، أرجو أن تأتي بأبيك إلى بيتي. إن شاء الله سآتيك به غدا بعد صلاة العصر. يكفينا هذا القدر من الدرس، سندرس ما بقي غدا إن شاء الله.